لنا يا لنا، أيامك أعياد، أيامك هنا. من أبرز ممثلات الجيل القديم بسوريا، وكان عمرها 9 سنين بس. شو عرفك؟ طب ما علي. مرحبا ام زكي، كيفك ام زكي؟ يوه، قلت لهم لهون. We are everywhere my dear. يا هدول كلهم بدك تسأليني اياهم؟ عم شوف الأسئلة المهضومة. أهضم منك ما في. عندك بسينات كثير. 13 وحدة. عندك بسين عبال الضبع ياكلوا لارتاح منه. هاتي انتو الدايات القدم ما بتفهموا أكثر من الجدد. انت قاعدة بشيكاغو وعم تسألي ام زكي، بس الطق مية الراس اعطيني خبر. انت ما بتروحي تعزي؟ ما بحب ذكر أصحاب المصيبة باللي مات له. الواحد بيروح ليعزي لأنه في مصيبة. يا خرابي، بأودي وشي فين؟ قال لي انت فاضية بعد شهرين؟ أنا افتكرته عم يغازلني. يا حبيبتي. قلت له نعم، انت ما بتطلع إبرة بالعرق. لو برمت ولقيته عاملين لي هيك، شو بدك تضربيهم يعني؟ كانوا ايديهم اصابعهم تقطشوا. هون محمد علي فلاي بشيلي قلبي، زعلانة منه وما بصالحه. لو اعتذر، لو اعتذر ما بصالحه. يا لطيف، نبيل عبيد. يا خبر ابيض، يا خبر ابيض. يو بتخوف. شفتي كيف عم ببرمها؟ انا كنت شاغله البلد كلها هيك على اصابعي. طبعا الاستعراضات الهندية، حبايب قلبي رقصهم حلو. الحلقة بعنوان والله العظيم ما شفته. على مين؟ عمين؟ لا تروحي تبيع المية بحارة السقايين. اطلبي $1,000,000. منين بده يجون؟ وهالدربكة. أنا إذا بدي دق على الدربكة بدكم ترقصوا. رحبوا معي بهدى الشعراوي. مين قدك؟